you مثلا دي فاك يو ريس تيم مافيا العظماء كومنت إلي المهرجان والفرحة العالمية هو فرحة العمر والتاريخية فرحة الماجيكان واسلام حماسة والحكاية حوده حماسة هو المولود الجديد محمد اسلام حماسة مع فريق مافيا العظماء هو الهام مع فيكو الدخلاء والعشيب نميجة ان الكل كن عشان هنرن النمبر وان وبما ان لابد يحن لازم ليك جن يبطل زن افطر في الدنيا يدن حاجات بتزن لازم تترن افطر في الدنيا يدن حاجات بتزن لازم تترن طب اضرب فزع خبط رزع مش بسلاح ووالي بالحب يا طب الطب وهب ستوب ضرب في العالي والجهة نحميها ومن يعديها تعالي يا عتولة تعالي الجهة نحميها ومن يعديها تعالي يا عتولة تعالي فرافير عمالة بالزيت ماسكين مقارب من صرخة ليلي فرافير عمالة بالزيت ماسكين مقارب من صرخة ليلي طب كله قبل الكل المسيطرة السيام وليالي طب كله قبل الكل المسيطرة السيام وليالي طب مد وشد واصحى تدول عفر الدحدر نتحول قلب حديد عمره ما يدهز كل غرامة اليم متفول نفرك سلاح لازم تتغذى في الجسم شكر يعمل اول الشكل بس لو مستفز لو ابن عزت موت متسول الشكل بس لو مستفز لو ابن عزت موت متسول نتعلم الرجولة مننا ما عنواننا يبقى ازاي بس يعول في الدنيا ده يشغلنا نتنفسها ونعزها وتسكن هي في مكاننا في الدنيا ثبت وجودنا ولا حد يعرف يعملنا يخسر وكمان يتكسر وعمره يخسر لو تنا يخسر وكمان يتكسر وعمره يخسر لو تنا مواضيعك فين يا زميلي احكي وقول لي وشواني اسمع يا حضرة فتح عينك حزن وعمره ما فارقني لو عاطتني الدنيا الفرحة بعدها تيجي وتسراني لو عاطتني الدنيا الفرحة بعدها تيجي وتسراني ابويا سابني وانا في صبايا سابني وساب الدنيا وراح كبرت في حياتي الضحايا وتعديت الجيران بعد ما فرق الدنيا تعبني بس هو انام وارتاح شهيد انا في طريق شقيت وسط شرور الدنيا مشيت دوت المر جسد وجسد ولا من شر خلت ونجيت انت تقف الساعات روحي تقطع منها الخيط واشتغلت في اول شغلة والشيلة كانت عافية شلت حمولة على كتافي مشيت احزاني متدارية بس شطاني ما سابني في حالي عرفني صحبة كانت موزية بس شطاني ما سابني في حالي عرفني صحبة كانت موزية صاحبت من اصحابي السوق عليهم انا اقدر رماني قالوا لي قرب هنا تروح رحت انا وسبت مكاني رحت انا وسبت مكاني بعت الطريق وحياتي الذوق اصبحت جاني من الجواني بعت الطريق وحياتي الذوق اصبحت جاني من الجواني اصبحت جاني من الجواني ودخلنا جوه المكناية كان شايف رغاية في ازازة وكل كشف معايا تفكير دماغه ملوش عازة هبت خلاص طلبت بالشر هبت خلاص طلبت بالشر المخ اصبح في اجازة والمخ اصبح في اجازة على الفريسة سطو ومسلح ثبت عن هيدبجني ما كفانيش رحت مجرح ولا خفت ولا بعرف اجري وانا حظي نحسي ومن يومي حكومة ماشية بدورية والدم كمال يدومي في الحجز خش الليلة دي حكموا عليا ب3 والحكم اتنفذ فيا شفت صحابي الشماتة ولا حتى يكون بس عليا حكايتي نار والشطاطة خلصت حكايتي يا بلدية نميجة ان الكل كنا عشان هنرن النمبر وان وبما ان لابد يحن لازم ليك جن يبطل زن افطر في الدنيا يدن حاجات بتزن لازم تترن افطر في الدنيا يدن حاجات بتزن لازم تترن طب 5 ثبات وسكن لابلز لسن نزع تجان طب 5 ثبات وسكن لابلز لسن نزع تجان نصحى الشغلة دي خاطنا لصايت نضرب 100 ماروطة لو نهر من البصل صاع عمرها ما تكون مظبوطة من بعد ما خربت ملطة والخلق خدتها الشوطة كلها فرحانة بالتورتة والخرطة بتطلع قوطة كلها فرحانة بالتورتة والخرطة بتطلع قوطة هتنقول لك حاجة عجيبة احوالكوا بجد غريبة الحب خلاص بقى سلعة في الدنيا دي ليها ضريبة والخلق بقت تتدارى في الدنيا في اي مصيبة والخلق بقت تتدارى في الدنيا في اي مصيبة هتفكر مهما تفكر وتدور على التركيبة هنقول
لك الدخلوية على اي مكان لعيبة، هنقول لك الدخلوية على اي مكان لعيبة. وهعمل ايه يا ناس والطبع ليه غلاب، حبيبتي بنت الناس قفلت في وش الباب، رديت بحكمك يا ربي والصبر بزيادة، ظلموني من غير ذنبي حسدوني بزيادة، رديت بحكمك يا ربي والصبر بزيادة، ظلموني من غير ذنبي حسدوني بزيادة، وهعمل ايه يا ناس والطبع ليه غلاب. اسحار الخامس فاضوا حلوة العمرنا نزون تعالى العمر وشارع السوق مصطفى حماس ابو بسملة، العمر وشارع السوق مصطفى حماس ابو بسملة. احنا الرجولة شاربين وراسة على الظالم بس نداسة، البابا بالتشديب والباب ابراهيم حماطة. خاطنا لسه الشغلة الكل كنا انا عايز الناس يتلموا، هنجيبوا قناصة وعشرة حراسة الكل رصاصة يا ابو عمو، ترشق بفراسة في عين بصاصة وحياة ربكوا لا تسموا، ده المثل اللورد اسلام حماصة مثل الرياسة يا ابو حمو، على حوض حماصة نقول حكايات لرجولة اساسها معاني، قلنا حماصة سكته متاهات لو جيت على السكة تعاني، من غير فقرات وكلام حوارات لجهتنا بحور ومواني، من غير فقرات وكلام حوارات لجهتنا بحور ومواني. اسكندرية شط ومينا والعمر ودولة في مدينة، دي جيوش بسيوف وخناجر يخسروا منه محمى سفينة،